سلام خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم فيديو جديد وخبار جديدة على القناة. ندى حسي خرجت طول وعرض في دنيا باطمه. اش كاين؟ قالت لك فيما مشات ندى حسي لواحد البلاصة دنيا باطمه ما تبغيش تمشي ليها، وخرجت فيها طول وعرض. انتيا غير مغنيه ديال الكباريات، وانتيا غير هادي، وانتيا غير ديك، وانتيا ما ساويه والو. وندى حسي خرجت فيها طول وعرض وبركت عليها بالسبان. وهاد ندى حسي كتبان ليا باغا ديري ال buzz، باغا ديري ال buzz وبغيتي ديري بدنيا باطمه، وانتي دنيا باطمه انتي دابا انتي احسن منها. والله دنيا باطمه ما توصليهاش. دنيا باطمه راه مهم، راه مغنيه ماشي بحالك نتيا اللي دايرة راسك براسها، بغيتي ديري راسك براسها زعما انت شي حاجة كثيرة. راكي عام يوتيوبر مغربية، باش شنا هي المهنة ديالك؟ كديري الشوهه باش كتدخلي الفلوس، هادشي اللي كاين. ما كديريش شي حاجة مهمة اللي باش الناس غادي يتابعوك ولا هي راه المهم. هي راه مغنيه وعندها صوت رائع، ما بحال حتى شي مغنيه في العالم العربي. وانت يا بغيتي ديري راسك براسها وانت زعما شي حاجة كثيرة، وسيري دخلي سوق راسك وخلي عليك دنيا باطمه في التقار. دنيا باطمه راه عندها جمهورها وعندها اللي باغينها، وانت يا دايرة راسك براسها بغيتي تعاندي معاها، بغيتي تعاندي معاها ولا باغا ديري ال buzz بغيتي ديري بدنيا باطمه. مات لك الحوت، مات لك الحوت، باغا ديري ال buzz بدنيا باطمه. وسيري شوفي شي حل اخر اللي ديري به ال buzz. اما الدنيا باطمه راه بزاف عليك. الدنيا باطمه راه داخله سوق راسها، واخا وانت اللي ستهميها بحساب حمزة مون بيبي اللي راه فرتكتي عائلات وفرتكتي هادي وفرتكتي ديك، وجالسه تدخلي لها من هاد الجهة ديال حساب حمزة مون بيبي. ما عندها حتى شي علاقة مع حمزة مون بيبي، كانت عندها شي علاقة مع حمزة مون بيبي راها في السجن. راه دخلي سوق راسك وشدي فمك عندك. انا دا حسي هادي راها هادشي اللي كديري فيه راه غير بغيتي مات لك الحوت باغا ديري ال buzz. هادشي اللي كيبان ليا، هادشي اللي بغيت نقول لكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.